التكييف عندك ما بيبردش او التبريد بقى ضعيف. هوضح لك بالظبط وبالترتيب ايه الاسباب او المشاكل اللي ممكن تكون سبب ان التبريد يكون ضعيف او ما يكونش فيه تبريد اصلا. بداية هنبتدي بالمشاكل الصغيرة ثم الاكبر فالاكبر. اول حاجة لازم تتأكد ان ريموت الجهاز مظبوط على وضع التبريد وعلى الدرجة المناسبة اللي هتسمح بتشغيل الوحدة الخارجية. طب ازاي؟ بالنسبة لظبط الريموت هسيب لك رابط لكام فيديو عن شرح استخدام ريموت التكييف، ولو ريموتك مش موجود في الانواع دي ممكن تتواصل معايا وهعرفك اللي انت محتاجه، او لو عندك الكتالوج الخاص بجهازك ممكن تعرف منه طريقة استخدام الريموت. اما بالنسبة لدرجة الحرارة فالتبريد عندك مش هيتم الا لما تكون درجة الحرارة اللي انت ظابطها في الريموت اقل من درجة حرارة الجو. يعني لو درجة حرارة الجو مثلا 26 يبقى لازم تظبط الدرجة في الريموت اقل من 26. اما لو انت ظابطها على 26 مثلا يبقى الجهاز مش هيبرد. تاني حاجة هي انك لازم تتأكد ان الكهرباء واصلة للجهاز. طيب بعد ما اتأكدت انها واصلة للجهاز ايضا كمان لازم تكون الكهرباء مظبوطة، يعني ما تكونش الكهرباء قليلة، لان الكهرباء لو قليلة او بتعلى وتوطى ومش ثابتة الجهاز مش هيشتغل مظبوط معاك. تالت حاجة هي انك تتأكد من عدم وجود اي عائق امام المروحة الداخلية او الخارجية. ازاي؟ بالنسبة للمروحة الخارجية ما ينفعش يكون امامها حاجة خالص. يعني لو الجهاز عندك راكب في بلكونة ما ينفعش يكون في ستارة قدام الجهاز، وكمان ما ينفعش الجهاز يركب في مكان يكون سيء التهوية زي مسقط يكون ضيق مثلا، وكمان ما ينفعش يكون في حاجة لازقة في التكييف من ورا عشان ما تضايقش سحب المروحة. ولو في اي حاجة من الكلام اللي احنا قلناه ده التكييف مش هيشتغل مظبوط معاك. اما بالنسبة للوحدة الداخلية فايضا بيكون فيها مروحة، فما ينفعش يكون في حاجة تضايق سحب وطرد الهواء اللي بيكون خارج من المروحة. يعني ما ينفعش يكون في مثلا ستارة فوق التكييف على طول، وكمان ما ينفعش يكون التكييف لازق في السقف، وكمان ما ينفعش يكون في حاجة قدام المروحة، لان لو في اي حاجة من الحاجات دي التكييف مش هيشتغل مظبوط معاك. ورابع حاجة وهي نظافة الوحدة الداخلية والخارجية من التراب. ازاي؟ طبعا عندك في الوحدة الداخلية فلتر الهواء اللي وظيفته انه بينقي الهواء من الاتربة، والفلتر ده لو هو متسخ وعليه تراب كتير الجهاز مش هيشتغل معاك كويس. وفي فيديو كنت موضح فيه طريقة تنظيف الفلاتر وانواع الفلاتر. اما بالنسبة للوحدة الخارجية فموجود عندك في الوحدة الخارجية قطعة اسمها المكثف، بتكون شبه داتير العربية وبتكون ورا المروحة، والجزء ده لو مش نضيف التكييف مش هيشتغل معاك كويس، فلازم تنضفه كويس جدا. طيب تنضفه ازاي؟ ممكن تنضفه بطريقتين اتنين. اول طريقة وهي ممكن تستخدم بلور الهواء عن طريق انك بتجيب الهواء في ظهر المكثف عشان التراب يخرج، والطريقة التانية انك بتغسل المكثف ده بالمية، يا اما بيكون عن طريق انك بتجيب خرطوم مية في ظهر المكثف، او بيكون بجردل وكوباية وبتغسل المكثف عشان تنضفه من التراب. والنقطة دي يعتبر هي من اهم النقط اللي بتكون سبب عدم كفاءة التكييف، فعشان كده لازم نحافظ على نظافة التكييف كويس، وبالأخص في بداية كل موسم. يعني في موسم الصيف بتنضفه قبل الصيف، وفي موسم الشتاء كمان تنضفه قبل الشتاء. والنقطة رقم 5 وهي بداية الأعطال اللي ممكن تكون في أجزاء التكييف سواء في الوحدة الداخلية أو الخارجية. ومن الأعطال دي إن المروحة الخارجية أو الداخلية تكون مش شغالة. يعني ممكن المروحة اللي بتطرد الهواء البارد في الغرفة بتكون ضعيفة أو مش شغالة، وده ممكن يكون بسبب إن المروحة تكون بايظة أو محتاجة كباستور أو مش واصل لها كهرباء. وأيضا المروحة الخارجية اللي بتطرد الهواء الساخن ممكن تكون ضعيفة أو مش شغالة، وده ممكن يكون بسبب إن المروحة برضو تكون بايظة، أو ممكن تكون محتاجة كباستور أو الكهرباء مش واصلة ليها. النقطة رقم 6 هو إن الكباس ممكن يكون مش شغال،
ومن اسباب انه ممكن يكون ما بيشتغلش ممكن يكون مثلا الكباستور بايظ، او الكهرباء مش مظبوطة، او هو نفسه ملفاته فيها مشكلة اتحرقت. والنقطة رقم 7، ده لو الجهاز عندك بارد ساخن ممكن يكون من أسباب عدم التبريد، وهو تلف البلف العاكس اللي بيعكس دورة الغاز في المواسير. فممكن تلاقي انك مشغل التكييف بارد وتلاقيه جايب هوا ساخن، وده طريقة حله انك يا اما بتلغيه او بتغيره، وفي تلك الحالتين بتضطر لفك الجهاز وبيكون الموضوع كبير شوية. وفي فيديو هسيب لك الرابط بتاعه في خانة الوصف عن طريق حل مشكلة البلف العاكس بدون كل التكلفة دي، ولكن الطريقة دي ناجحة بنسبة 30% فقط. نقطة رقم 8 وهي آخر نقطة، هي احتمالية نقص الغاز في التكييف اللي هو بيكون الفريون، وده بتلاقي كل حاجة في الجهاز شغالة ولكن ما بيبردش، وبتلاقي المواسير اللي في الصورة دي درجة حرارتها زي درجة حرارة الجو، لكن هي المفروض لو الجهاز شغال كويس والغاز كويس بتكون المواسير دي ساقعة نسبيا. وطبعا حل المشكلة دي في انك بتكتشف سبب التنفيس الاول وبعدين بتشحن الجهاز، وبكده تكون قدرت انك تعرف 90% من اسباب عدم تبريد الجهاز. ولو عندك اي استفسار اكتبهولنا في التعليقات تحت وهنرد عليك في اقرب وقت ان شاء الله. وما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وتشترك في القناة ليصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.